مرحبا، كيفكم؟ أول خطوة رح نبدأ فيها رسم الحواجب. رح استخدم جل من أنستازيا بدرجة ash brown. رح نمشط الحواجب لفوق لحتى يبين معنا الخط السفلي للحاجب ونبدأ نرسمه، ونفس الشي نعمل الخط العلوي. من palette أنستازيا رح نختار درجة dark brown ورح نبدأ نعبي فيها الحاجب. وأخيرا بنمشطهم بمسكرة الحواجب من لوريال. ال foundation حيكون Perfection Lumière من شانيل، وراح أوزعه بال buffing brush من Real Techniques. راح استخدم ال beauty blender المرطبة لحتى اوزع فيها ال foundation واتأكد انه ما عندي اي خطوط. ال concealer حيكون من Urban Decay، راح اوزعه تحت العيون وكمان راح اعمل فيه highlight. راح ارجع لل beauty blender لحتى اوزع فيها ال concealer واتأكد انه انفرد معي بشكل كتير منيح. راح استخدم loose powder من Airspun وراح اعمل فيها baking تحت العيون وعلى المناطق اللي عملت فيها highlight. من Bdellium Tools اخذت هذا ال powder brush وبلشت اشيل فيها ال powder الزايد وكمان اعمل buffing لل loose powder. رح اعمل contour خفيف، ورح اخد Bahama Mama من The Balm واوزعه على اطراف الخدود وشوي على الانف. Invincible. وكالعادة primer العيون المفضل عندي MAC Soft Ochre، راح نوزعه بهذه ال concealer brush من Real Techniques. اليوم راح استخدم palette Chocolate Bar من Too Faced، وراح اخد هذا اللون البيج واثبت فيه ال primer. رح ناخد هذا اللون ال orange ونوزعه على ال crease ك transition color. للأسف أنا ضيعت الأسماء بس حاولت أفرجيكم إياهم بالفيديو. رح اخد هذا البني المحمر واوزعه تحت ال transition color لاني بدي اعمل depth اكتر للعين. هلأ بال E35 من سيجما رح اعمل blend للونين مع بعض. رح ابدأ اغمق العين اكتر واستخدم هذه ال pencil brush من سيجما واوزع لون بني غامق على الجفن المتحرك. ك base لل eye shadow رح استخدم هذا ال gel liner من Essence ولونه بني. ورح نرجع ل palette Chocolate Bar ورح ناخد هذا اللون البني الغامق ونثبت فيه ال gel liner. طبعا ال blending خطوة أساسية بين كل step والتانية. على الخط السفلي للعين رح نرجع نوزع اللون ال orange، وبعدها رح نرجع نوزع اللون البني الفاتح. رح اخد قلم كحل اسود من Urban Decay واوزعه داخل ال waterline. رح اخد شوي من اضاءة ماريلو من The Balm واعمل فيها highlight لل tear duct. رح استخدم gel liner من Inglot بالرقم 77 لحتى ارسم فيه خط الايلاينر، بس بدنا ننتبه مع هذا ال gel liner نشتغل بسرعة لانه بينشف بسرعة. ال lashes حيكونوا من Huda Beauty بال style Coco Jo. الماسكارا حتكون من Clarins. ال lip liner حيكون من LA Girl وراح نعمل فيه contour خفيف للتم. Invincible. ال lipstick حيكون من MAC Velvet Teddy. رح استخدم هذا ال lip gloss من Gerard Cosmetics بالدرجة Nude. ال blush حيكون Luminoso من Milani. أما ال highlight حيكون من The Balm Mary-Lou. وأخيرا setting spray من Urban Decay. وبهيك بنكون خلصنا. يا رب يكون عجبكم واستفدتوا. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لي like و comments واحكوا لي شو حابين تشوفوا بال videos اللي جاي، وما تنسوا تعملوا subscribe حتى يوصلكم كل إشي جديد بالقناة.